أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الوسواس الخناس الخناس الذي يوسوس يوسوس في صدور الناس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس من شر الوسواس الخناس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس في صدور الناس من الجنة والناس. من الجنة والناس.